أزول، سلام، مساء الخير، bonsoir يا خوتي أينما تكونوا. حبيت نحذركم على واش تاكلو، surtout les produits laitiers، الألبان، الألبان qui sont pas pasteurisés ما تشريوهمش، ممكن يديوكم لمرض صعيب، مرض صعيب كيما la méningite، يضرب الراس، يضرب الراس. عندي 8 وانا نسوفري على جال la méningite، la méningite اللي دارها لي الرايب، الرايب qui n'est pas pasteurisé. شريت بواطة qui n'est pas pasteurisé dans une foire pourtant، normalement في la foire ما يخليوش، ما يخليوهمش يبيعوه، وما باعوه وطاح فيا. راني مريض، راني 8 أيام والأطباء يجريو les analyses و التعب تاع بنادم، التعب نتاع la famille، ولات الماكلة صعيبة. Alors tout ça على جال la méningite اللي درتها الرايب، الرايب qui n'est pas pasteurisé، داروه في واحد بلاصة هكذا في القرية ولا ما على باليش، وجابوه في l'exposition اللي داروها ça fait pas longtemps هنايا في تيزي وزو. انا حسبتو مليح على كل حال، شريتو، كي كليتو مليح، mais finalement مرضت، مرضت سفريت، والله إلا قلت لكم سفريت وقريب قريب تكسرت. الحمد لله pour le moment سلامات، ممكن هكذا 2 jours ولا 3 jours نسلك ولا 3 jours، ça dépend. Alors نحذركم ما تشريوش الرايب، الرايب qui n'est pas pasteurisé، الرايب qui n'est pas pasteurisé ما تشريوش. لازم المسؤولين عندنا يوصيو على la pasteurisation، اللي ما يديرش la pasteurisation يبلعولو، parce que لو كان تشوفو شحال شحال سفريت، شحال خسرت في les analyses، في التعب، والله العظيم ما لازمش يكون هذا. Alors خممت هكذا العشية هذه كي شفت بلي روحي ça va شوية، قلت نحكي لكم باش ديروا attention، ما تشريوش الحليب ولا حليب البقرة ولا والرايب، والرايب qui n'est pas pasteurisé. Il y a un équipement pour ça, mais il faut qu'il soit, la production هذه, il faut qu'il soit pasteurisé pour qu'elle soit vendue. لازم يباستوريزيوها قبل ما يبيعوها. هذه هي الحقيقة. أنا هذا الرايب هذا جابوه من الغرب à l'occasion واحد l'exposition اللي داروها هنايا في تيزي وزو. كليتو عجبني، بصح ياما من بعد وليت نسوفري نسوفري ومازال نسوفري، مازال ما تنحاش، mais les antibiotiques دواوي de toutes sortes باش تسلك. Faites attention parce que كي تضرب la méningite تضرب في الراس هنايا، هنايا الراس تحكم راسك تبغي تقلعو. La méningite هذه تبغي تقلع الراس هذا، parce que كلشي يجي لهنايا. ومن بعد واحد اللي ما قدرش واللي ما دارش الدواء ممكن يديكلاري ربنا ولك الحمد. Déjà toucher هكذا ça fait mal. هذا واش حبيت نقول لكم. ربي يسترنا ويستركم، ربي يجيبنا الشفاء ويجيب لكم الشفاء. هذه هي تنميت وشكرا.